اختي. آه. دقيقة صمت على جمال الفتان please بنات. عادل، عادل إمام من جهة، عادل من جهة، هيفا، المزيج فريد فريدة، tu m'as compris. هسه زعما نزعف، زعما شغل خدعني، نتقمص الدور، خليوني شغل عشقته وعشقني وعنده العطاي وهذاك الزدر واي يشحن بشعرر هكا باش نكبش باش ما نزلقش. وديته للدار وانا سعيدة، على بالي بليك هذا غادي يفقرني، غادي يفلقني، غادي يطربقني. وعري عليه وشفت. احنا كنا مفكرين حاجة كده، لما شفنا الكالسون قلنا معلش كده، هو طلع كده. ومن بعد تجيك هذيك تاع شحال شابه كي نبكي. استني شوفي، استني عاود عاود عاود. ربك شحال زلة كي تبكي يا ريبيكا. ضحكي تشوفي، ابكي ابكي وجهك تاع بكا نعدي امك. هاسنا ونعاودوها. نصيحة لأسياد الرجال، والله يعني سامحوني راح أجرح مشاعركم. كي تكون عندك طويطة ما تطمعش في 404 باشي، خرج غير مع coccinelle، هذيك هي بلاصتها. أنا نقعد عليك نبلعك كامل، جايني ب ما توصلش يا وليدي، تقعد تدور غير في قدام الشوارع. راني نهضر ومغاودة، أرواحي تعرفي لماذا. لن أقول لك. أنا أختي وليت كبيرة، أنا ما وليتش نحشم كي نشوف هكا نقول العرق تاعك هذاك هو اللي رايح نعدين بابا. نا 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 نا، لا أريد. أنا أمنتهم وانتوما لقد ضحكتوني. قال لكم بش هاد، بش هاد أمك شديدة، بش هاد أختك، كودي تاعو كبير على تاعك. ناض لي الهم، خليوني أني نحكي على همي، أو شرط نقول لكم واش درت واش ما درتش، لازم نحكي لكم حياتي. انتوما فهموا يا اختي، قال لك فاهم بغمزه وجاي يحبد بزع. انا صاي ما ولاش فيا الصبر تاع زعما نلعبها اي او اه ولا لو يزيد. وهذوك النوع من الناس هم صحاباتي القحبات الكل على بالهم، والله صحاباتي اين انتن؟ بلا ما ترفعوا يديكم وقعدوا في ستر، على بالي راكم هنا. هذاك هو بالذات اللي يقول لك est-ce que راكي تحسي به. شوفي تجيك واحد القرينة، لا ويزيد ما يحشمش يزيد يسألك هذا السؤال، راكي تحسي. اعطيني ثقتك، ثقتك اعطيها لي، انا باغية ثقتك في النفس، نهزم العالم. ما وقلتها ومحش راكي تحسي به. وانت تكذبي تقول له.